تقصير المسجد والمدرسة القرآنية من معلم القرآن الكريم إلى الطلبة التلاميذ اللي راهم يقراو هنا، لجميع القائمين على الأشغال اللي راها سايرة في المسجد. شكرا شكرا شكرا، بارك الله فيكم وجزاكم الله خير في هذه الليلة المباركة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الطلبة والطالبات، صورة جماعية معايا.